في الوطن العربي لأقرأ شعري للجمهور. أتجول في الوطن العربي لأقرأ شعري للجمهور، فأنا مقتنع أن الشعر رغيف يخبز للجمهور. منذ بدأت وأنا مقتنع بأن الأحرف أسماك وبأن الماء هو الجمهور. أتجول في الوطن العربي وليس معي إلا دفتر يرسلني المخفر للمخفر، يرميني العسكر للعسكر، وأنا لا أحمل في جيبي إلا عصفور. أتجول في الوطن العربي وليس معي إلا دفتر يرسلني المخفر للمخفر، يرميني العسكر للعسكر، وأنا لا أحمل في جيبي إلا عصفور. لكن الضابط يوقفني ويريد جوازا للعصفور. تحتاج الكلمة في وطني لجواز مرور. أبقى مرميا ساعات منتظرا فرمان المأمور. أتأمل في أكياس الرمل ودمعي في عيني بحور. وأمامي كانت لافتة تتحدث عن وطن واحد، تتحدث عن شعب واحد، وأنا كالجرذ هنا قاعد أتقيأ أحزاني وأدوس جميع شعارات الطبشور، وأظل على باب بلادي مرميا كالقدح المكسور. الله غالب.